وئام رفعت التحدي وجات la salle من بعد معاناة طويلة مع مرض القولون العصبي اللي كيمنع زيادة الوزن وكيسد الشهيه، وكانت هذه هي الحصة الاولى ديالها اللي ترينات فيها بقوة وعزيمة واصرار على التغيير تحت الاشراف الشخصي ديالي بحميه غذائية مضبوطة وتمارين موالمه للجسم والحالة ديالها. وفي هذه الحصة كانوا تمارين ال quadriceps، les ischios، les mollets و les fesses. واللي بغى يدير بحال وئام ويجي عندي la salle مرحبا بكم كاملين. كنديبلاصا عند الناس اللي عندهم ال matériel وكنمشي عند الناس حتى les salles اللي هما فيها. وبطبيعة الحال ما نساوش ال coaching عن بعد اللي كنخدم به مع ناس بزاف وصلوا لنتائج مرضية ونتائج هائلة بفضل الحمية الغذائية المحسوبه والتمارين الرياضية الموالمه للاجسام ديالهم. وبطبيعة الحال ما نساوش العزيمة والقوه والاصرار ديالهم وكيتبعوا داكشي اللي كنقول لهم، وهاد الناس هادو هما اللي كيوصلوا للنتائج في اسرع مده ممكنة. نخليكم مع الفيديو وشوفوه حتى الاخر وفرجه ممتعة.